حبايب، اليوم عندنا معطرات جو تجنن. تعالوا شوفوا، كل الالوان طيبة، ولا حد يقول لي اختاري براحتك، اختاري بكيفك، بذوقك. لا، تعالوا وانتوا اختاروا، طبولي على الواتساب وانتوا اختاروا حبايبنا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم، حياكم الله حبايب، شلونكم؟ شخباركم؟ طبعا اللي يريد يعرف مقامه عند رب العالمين ويعرف قدره يذكره بالذكر، يخليه يذكر الذكر. الصلاة على محمد وآل محمد أعلى ذكر يوصل لرب العالمين، وأسرع ذكر يوصل لرب العالمين الصلاة على محمد وآل محمد. واللي يريد يسولف ويا الله ويسمع كلامه ويسولف وياه يروح للقرآن، يخليه قلبه يصب على القرآن. واللي يريد الله يشغله بالطاعات يقربه إله، يقرأ قرآن، يصلي على محمد وآل محمد. واللي الله يريد يبعده عنه يشغله بالدنيا، يبعد. اللي يشتغل بالدنيا، اللي ينشغل بالدنيا يبعد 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 عن رب العالمين. اللي مشغول بالدنيا وهواها وحالاتها يشوفها حلوة. أما اللي الله يريد يهينه يهينه ويطيح حظه فيشغله بالناس، يخليه ملتهي، يشوف هذا ويشوف ذاك وشوف هذا ايش عنده وشوف ذاك ايش عنده، وبطيح حظه وهاينه وهو ما يدري، مخليه يعني. واللي يريد الله يسمع صوته يلهيه بالدعاء. والصلاة على محمد وآل محمد هي دعاء وهي ذكر. اللهم صل على محمد وآل محمد. إن شاء الله يا ربي الله يحسبها ويكتبها إلنا وإلكم، اللي سمعتوها واللي قلتوها، بحق محمد وآل محمد. نرجع لموضوعنا. اليوم عندنا معطر رهيب. هذا المعطر يشتم سابع جار، يعني أنا مجرد ما عبيته انترس البيت ترس. بس شوفوا يخبل هذا المعطر، اللي طبعا ما مجربينه، هذا يعني خلطة خاصة، فاللي يريد يجربه يطلب على رقمي 07829589993. هذا بواتساب رقمي. عندنا رجعنا سوينا المخمريات القطنية، المخمريات القطنية سويناها، رجعنا، وإن شاء الله إن شاء الله تشوفون هذا المعطر وراح تطلبون من عنده أكثر، لأنه ما لحقت عليه أصلا، ما لحقت عليه، ما لحقت. يعني هسه الساعة بيش؟ هسه الساعة بيش؟ هسه الساعة تقريبا بالوحدة. يعني أني بس بالتليفون خابروني قلت لهم بعت حوالي 5 كراتين، كل كرتونة بها 48 قطعة. إن شاء الله يا رب يرزقنا ويرزقكم بحق محمد وآل محمد. هاي جماعة الجملة ياخذونه. شوفوا البخور حبايب، هذا معقولة، هذا جديد، هذا اللي ما تحب تستخدم الفحم، هذا وما يخنق، شرط ما يخنق، أني مرجوع علي إذا يخنق. هذا عندي شكلين من عنده، هذا شكل وهذا الشكل الثاني. وعندنا الجيزاني، هذا ذني طلبية يعني مسويتهن، بس عندي من عنده، عندي الجيزاني وعندي هذا المبسوس، الأعواد المبسوسة، الأعواد المدهونة العفو. إن شاء الله يا ربي الله يرزقنا ويرزقكم ويرزق أمة محمد بحق محمد وآل محمد.